السلام عليكم، معكم الزين كله. بسوي معاكم برياني ربيان لذيذ رهيب، والله العظيم كل اللي جربه عجبه. اول شي احط ماي مع بهارات عدله حق العيش، بعدين عندي ربيان مقشر احطه بدون شي لين ينشف مايه. بعد ما نشف الماي احط عليه زيت وابدا احمس معاه البصل واحطه بجميع بهار عندي مشكل. بعدين ابدا احمس عدل واحط الطماط والثوم واحمس والمعجون. اهم شيء التحميسين عدل. الحين حليب جوز الهند ضروري، يعطيه طعم خيال. وبعدين راح احط شوية من الكريمة، لا تكثرين عشان ما تصك وايد. بعدين راح احط روب، لا تستغربون الروب شلون مع الربيان، يطلع لذيذ. كل اللي ذاقه عندي قال خيال. هذه خلطة سوهانة مالت ال butter chicken لذيذة حق البرياني. حطيت فلفل أخضر بارد وحطيت جزر. الحين صار عندي فيه مثل المروق، اخذ ازل منه المروق عشان اسوي الصلصة اللي هو مثل الدقوس حق البرياني، وايد وايد لذيذ. اضبط الملح واحط البطاط المقلي. الحين عندي ثوم شوية هم احط، ابدا اقلي بصل كذي اكرمله واحطه فوق الحمسة. اخر شيء راح احط العيش اللي انا سلقته بالبهارات عدله. الحين نقع منقوع الزعفران. الحين هم حاطه لون البرتقالي مع ماي ورد، وراح احط الاخضر مع لون ماي ورد، نقعينهم، والاحمر مع ماي ورد. تحطي الماي ورد شيء بسيط. الحين احط عليه سمنه واخليه يتسبك. الالوان هاي تلاقونها بالسوبر ماركت او لولو هايبر وهذيل سي سنتر. شوفوا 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 الخيال، شوفوا البرياني كافي ريحته، لو تشمون ريحته ما راح تدونه، مع خيار بالروب والصلصة.